درسلو هوني Excel trick الثالثة، l'astuce الثالثة. واليوم باش نشوفوا un petit exemple نتاع budget نتاع un salarié. باش نولي ديما نحط les objectifs نتاعي على اليمين en anglais وبالعربي، وان شاء الله الترجمة بالعربي توصل وتكون واضحه. كيف كيف باش نولي ديما نحط ال clavier على اليمين زاده، وكيكا تنجموا تتبعوا معنا وتشوفوا شنو يصير على ال clavier في les exemples نتاعنا، باش هكاك تعرفوا les raccourcis وتعرفوا الفلس الكل وما يفوتكم شيء. Donc l'objectif نتاعي هوني principalement باش نشوفوا كيفاش ندخلوا une formule اول مره، باش نشوفوا كيفاش نستعملوا un raccourci نتاع somme، وباش نشوفوا ال concept نتاع référence نتاع cellule absolue و cellule relative. Donc هذايا c'est très très important باش نشوفوا شنو معناتها absolue، شنو معناتها relative، وقتاش نستعملوا absolue، relative. Donc باش نبداو في l'exemple نتاعنا. هوني عندي un salarié عنده un salaire، كل شهر يجيه salaire نتاعو 2 ملايين في جانفي، 2 ملايين و200 في فيفري، و2 ملايين و300 في مارس. وهوني dépenses يحب يطلعها، donc يحب يعمل prévision تاع dépenses نتاعو، ويحب يعرف ال revenu net ويدخلو هوني، ويعمل ال total نتاع trimestre نتاعو، قداش دخل salaire وقداش دخل، قداش صرف، وقداش عنده نت في اخر trimestre. L'objectif هوني اللي هوني عندي une hypothèse باش ندخلها في ال cellule هذه، واللي هي pourcentage de revenu، معناتها dépenses باش نديتيرمينيها en fonction du revenu و en termes de pourcentage. ونحب كل ما نبدل ال pourcentage، ال dépenses نتاعي تتبدل وتعطيني les prévisions نتاعي، من غير ما نقعد ندخل في les dépenses manuellement، كل مرة نبدل هوني وال total وقتها يتبدل. Donc نحب تولي ال cellule هذه dépendante من ال cellule هذه، وكل ما نبدل تتبدل ال dépenses نتاعي. Donc باش نبداو بشوية بشويه، واول حاجة on va déterminer شنو هي l'hypothèse نتاعي وشنو هو ال pourcentage نتاع ال dépenses اللي نحب ندخلو. Donc انا باش نقول salaire ي 2 ملايين في جانفي، و2 ملايين و200 في فيفري، و2 ملايين 300 في مارس. و باش نقول اللي انا 60% منه مش يمشي في ال dépenses، معناتها je suis capable d'épargner 40%، donc 60% باش نحطو en termes de dépenses. Donc هوني l'hypothèse نتاعي باش ندخل، باش نحط 65، باش نكتب 65 ونعمل entrée. وهوني ال cellule déjà format pourcentage، خلي نرجع لحظة نحطها en termes général ونعاود نحي ونحط 65 65. وهوني نحب نردها en termes de pourcentage. المشكلة وين؟ المشكلة اللي Excel كي نختار ال pourcentage يضرب l'entrée اللي عندي fois 100. Donc باش ننزل باش تولي لي 6500%. كيفاش نجمو معناتها نلقاو حل للمشكلة هذه؟ Donc باش نعمل contrôle Z باش نانولي l'action الاخرى اللي هي ال format تاع ال pourcentage اللي رديتها. Donc باش نعمل contrôle plus Z نانوليها، و donc باش نكتب 0.65، donc 0.65 نعمل entrée. ووقتها توا باش نبدل ال pourcentage ومش تولي لي 65%. Donc ديما نقراو حسابنا كي باش ندخلو un pourcentage، راهو Excel يضرب fois 100. نحط ال chiffre اللي باش ندخلو و Excel يضرب fois 100. باهي، donc اخترنا l'hypothèse نتاعنا وقلنا 65، قلنا 60 plutôt، 60. Donc قلنا 60، احنا 60، 60%. Voilà 60%. ونحبوا ال dépenses تجينا en termes de ce pourcentage و pourcentage du salaire. Donc هوني باش نعمل égal، وباش ناخو ال salaire نتاعي. Donc باش نختار ال salaire وباش نضربو fois 60%، donc باش نضربو fois 60%. وهوني باش نشوفو كي باش ننزل على l'entrée. ال petit rectangle هذايا اللي يسيليكسيوني ال cellule اللي انا فيها مش يهبط اللوطه. donc شوف، مش ننزل على entrée وال petit rectangle مش يهبط اللوطه، وهوني دخلت لي ال 1200 في ال cellule، donc اللي هي ال salaire fois ال dépense، l'hypothèse نتاع ال dépense. donc هوني باش نعمل contrôle Z باش نوريكم un petit raccourci باش ال rectangle نتاعي ما يتحركش ويقعد في ال cellule اللي انا فيها. donc باش نعمل égal وباش نعاود نمشي نختار ال salaire نتاعي، donc D10، ال cellule D10. تشوفوا هوني، تفكروا الاسم هوني يعطيني الاسم تاع D10، donc D10 fois D15 اللي فيها ال pourcentage نتاعي. ننزل على l'entrée. قبل ما ننزل l'entrée قلنا فما raccourci ما يخليش ال rectangle يتحرك، donc ننزل على contrôle plus entrée ويعطيني هوني 1200. باهي، donc ال formule هذه كان ننزل على F2، باش ننزل على F2 باش يوريني شنو les arguments اللي في وسط ال formule. donc باش ننزل على F2 وباش يعطيني ال formule نتاعي. donc هوني D10، cellule D10، D colonne 10. خلي نزيد نوضح لكم لحظة. donc هوني D وال salaire 10، donc وهي موجودة في ال D 10 fois D، la même colonne، D 15، donc D 10 fois D 15. donc باش ننزل على contrôle plus entrée، قلنا contrôle plus entrée، contrôle plus entrée. وتوا نحب نعدي ال formule هذه ل les cellules اللي بجنبهم من غير ما نقعد نعاود نكتب فيها. donc باش نعمل، باش نجي لل petit carreau اللي في اخر ال rectangle هوني، وكي باش نحط ال curseur عليها باش تولي لي un signe plus، وباش نقعد نازل ونجبد على اليمين، نجبد ونجبد باش ال formule تتعدى لي. باهي، هوني رينا اللي ال formule جاتني صفر، donc automatiquement نقول فما مشكله، فما مشكله علاش ما عطانيش des chiffres. كي نجي للاول cellule عديت فيها ال formule وننزل على ال F2، راه اللي ال référence نتاع ال cellule اللي فيها ال pourcentage تحركت، donc كانت في ال D 15 ولات في ال E 15. donc هذايا ال concept نتاع ال cellule relative. donc relative شنو؟ relative لل position تاع ال formule نتاعي. donc كي نكوبيها تتحرك مع ال formule. donc هوني قلنا عندنا les cellules، les références relatives les cellules، وعندنا les références absolues. donc هوني المشكل اللي ال référence نتاعي elle était relative لل position نتاع ال formule نتاعي، وكل ما نكوبي ال cellule نتاعي تتحرك. donc انا كيفاش مش نردها absolue؟ donc نحب نعملها absolue، donc تولي مراجع الخلايا مطلقة، معناتها مهما نبدل ال formule نتاعي ومهما نكوبيها ونكوليها، ال cellule اللي فيها référence absolue ما تتحركش وتقعد ديما هي. donc هوني يدخل الدولار، اللي يعرف الدولار اللي هو يفيكسي ال cellule، ال référence نتاع ال cellule في اي formule. donc هوني قبل ما نكوبي، donc باش نعمل، باش نانولي l'action الاخرى، وقبل ما نكوبي باش نعمل contrôle Z. قبل هذا نعمل échap، نحي الدنيا الكل لحظة، ونعمل contrôle Z، contrôle Z، نحينا les deux formules اللي كوبيناها. وهوني ال référence absolue نتاعي هي 60%. donc نحب كي نكوبي ال formule هذه هوني ال cellule ما تتحركش وتجي لل 15، تحب تقعد ديما D 15. donc شنو اللي باش نفيكسيه، شنو ال colonne ولا ال ligne؟ donc هوني انا باش نكوبي على اليمين ونحب ال colonne D تقعد ديما fixe، ال ligne 15 ماهيش باش تتحرك على خاطر مانيش قادر نكوبي اللوطا. donc هوني باش نكوبي على اليمين ونحب ال colonne ديما fixe، donc ال D نحبها fixe. donc هوني باش نجي لل formule نتاعي هذه وباش نجي هوني. وباش عندنا زوز طرق باش ندخلوا دولار، soit ننزل على ال F4، F4 يدخل لي les 2 dollars، دولار قدام ال colonne ودولار قدام ال référence نتاع ال ligne. كان عاود ننزل مش تشوفوا كيفاش هوني، باش نشوفوا كيفاش يتبدل الدولار. باش عاود ننزل على ال F4 مرة أخرى، هوني fixé لي كان les lignes، donc قال لي الدولار قدام ال ligne، معناتها باش نفيكسي les lignes، معناتها كان copie اللوطة ال ligne 15 تقعد ديما هي، اما كان copie على اليمين تعاود تتحرك لي لل E. Donc هوني لا، انا نحب ديما ال colonne fixe، donc باش نعاود ننزل على F4، وهوني الدولار جاني قدام ال colonne نتاعي، وهكا ال colonne ولات fixe. وكي باش نكوبي على اليمين، ال référence D15 باش تقعد هي بيدا، اما ال D10 باش تتحرك، باش تولي E10 ومن بعد باش تولي F10، على خاطر هذه c'est une référence relative لل positionnement تاع ال formule، وهذه référence absolue en termes de colonne، على خاطرني j'ai fixé la colonne. Donc absolue وقت اللي نبداو نحبوا نخليو un argument في ال formule نتاعنا fixe ما يتحركش، و relative وقت اللي نحبوه يتحرك. Donc هوني باش نعمل contrôle plus entrée، contrôle plus entrée، وتوا باش نعاود نجي لل petite croix هذايا ونعاود نكوبي، ونشوفوا هوني les chiffres طلعوا لي. وكان نجي ننزل على ال F2 كيما قبيله باش نشوفوا les arguments، نراو اللي E10 تحركت مشيت لل salaire نتاع février، donc هذه c'est une référence relative، وال D15 قعدت هي بيد على خاطر j'ai fixé la colonne. Donc كيف كيف هوني زادا نعاود ننزل على ال F2، F10 تحركت، donc ال colonne تحركت، ال ligne قعدت هي بيدا، و ال référence نتاع l'hypothèse نتاعي elle est fixée en termes de colonne. ما حاسيش باش نفيكسي ligne على خاطر مانيش باش نكوبي d'une façon verticale، donc هذاك علاش j'ai pas mis un dollar قدام ال ligne. ننزلو على l'entrée، توا ال revenu net، باش ندخلو revenu net، باش نوريكم un raccourci كيفاش باش نعملو ال revenu net. Donc باش نعمل je vais sélectionner les trois cellules هذوما، ومش نعمل égal، ومش نعمل ال salaire moins ال dépenses، وهوني باش ننزل على contrôle ومن بعدها entrée، باش نشوفوا كيفاش ال formule باش تدخل automatiquement في les trois cellules. Donc باش ننزل على contrôle ومن بعد entrée، وتدخل directement في les trois cellules. Donc انا في جانفي من بعد ما نصرف يبقى لي 800,000، نجم نعمل بهم une petite épargne، في فيفري 880,000، وفي مارس 920,000. توا هوني نحب ال total متاع les trois mois هذوما، donc trimestre، donc نحب ال salaire، total نتاع ال salaire، total نتاع dépenses، و total نتاع ال revenu net اللي يمشي باش يجيني في اخر trimestre. Donc هوني باش نسيليكسيوني التابلو الكل، ومش نمشي نعمل un petit raccourci زادا، alt plus égal، ومش يعطيني directement ال total نتاعي. نحطوه en gras هكا باش يبدا واضح. هوني 6500 salaire net، salaire brut في les 3 mois، donc 3900 dépenses و 2600 revenu net. توا نحب نشوف كان نبدل l'hypothèse نتاعي ونقول انا مش نصرف 65%، c'est pas 60، vu اللي ال formule هذيا elle est dépendante من ال cellule هذه، donc مش نبدل automatiquement les chiffres الكل باش يتبدلوا، خاطر هذه elle est dépendante من هذه، ال revenu net dépendant من ال dépenses اللي هو dépendant من ال cellule هذه، وال total نتاع ال dépenses وال revenu net il est dépendant من ال dépenses principalement، واللي هي dépendante من ال pourcentage و l'hypothèse اللي حطيتها هوني. Donc هوني انا باش نبدل نحط 65%، وباش نعمل entrée، وباش نشوفوا كيفاش l'hypothèse نتاعي تبدل لي les cellules الكل. Donc باش نعمل entrée، voilà، في جانفي كان je présume اللي انا باش نصرف 65% من ال salaire نتاعي، donc في جانفي عندي 700 نت. في فيفري 770 و 805 في مارس، ويتيح لي ال revenu net نتاعي 2275. donc شفنا هوني كيفاش نبدلو les chiffres، تبدلوا لنا les chiffres من غير ما بدلنا ال formule. donc من غير ما بدلنا ال formule بدلنا des chiffres على خاطرهم dépendants من une cellule و hypothèse حطيناها واستعملنا فيها ال formule نتاعنا. شفنا كيفاش ندخلوا des formules من غير ما نقعدوا نكتبوا في النوامر. ما قعدتش نكتب هوني مثلا 2000 moins 0.65 fois 2000، donc دخلناهم avec des références تاع cellules، donc ما قعدناش نعملوا فيها manuellement. شفنا ال raccourci نتاع، شفنا plutôt كيفاش ندخلوا une formule. donc نزلوا على ال signe égal، donc باش نبداو ندخلوا formule، الصياغه هي ال formule، donc لازمنا ننزلوا على égal. شفنا الفرق ما بين relative، référence relative و référence absolue. الخلايا، مراجع الخلايا النسبية، ال cellule هي الخلايا، مراجع الخلايا النسبية ومراجع الخلايا المطلقة. المطلقة دولار مطلقة، معناتها مهما تتبدل ال formule نتاعي ومهما نكوبي، ال référence نتاع ال cellule تقعد هي بيدا. donc ومش نردوها مطلقة نستعملوا الدولار، que ce soit قدام ال colonne ولا قدام les lignes. احنا وشنو هو l'objectif نتاعنا؟ شفنا ال fill handle هذا الصغير هذايا، ال plus، مقبض التعبئة. donc هذايا اللي نستعملوه باش نكوبيو ونكوليو d'une façon rapide. وشفنا ال alt plus égal اللي هو يعطينا ال fonction somme، هكا ال fonction somme، raccourci ال fonction somme، من غير ما نقعدو ندخلو في ال somme وفي les arguments تاعنا manuellement. donc هذه l'astuce الثالثة، ان شاء الله تكون ال format عجبتكم وان شاء الله تفيدكم في خدمتكم وفي حياتكم.